السلام عليكم أصدقائي، معكم محمد من قناة أم بوينت أتشو نيو وان. جاكم من فيديو جديد أصدقائي. قبل ما نبلش بهذا الفيديو ما تحرمونا من زر ال like ومن ال subscribe، ويلا نبدأ بالفيديو. بس انه في ناس عم تقول انه لعبة Clash of Clans سونية وما سونية وهيك يعني، وخلينا نفرجي نقلكم يعني اذا هي هذا الحكي صحيح ولا لا. اول خلينا نعمل هيك، نشيل كل شيء. شوفوا معي، طلعوا الحشيش في كل لون فرق. هذا ال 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 شو اسمه، لعبة Clash of Clans ليش محرمة؟ هاي اللي عم قلكن عنها، انه طلع هون في بعد شي يعني رح توقفوا اللعب. انا بس مستحيل يعني لعبة سلة. اول شي هذا الهرم اللي بالنص، انتو كلكم رح تقولوا انه هالنص، بس هذا كمان هرم وعين بقلبه. شوفوا كأنه في كتابات بالصيني، تركزوا منيح كأنه في كتابات بالصيني. طيب راح فرجيكم هلا. بنفوت على هون، نفوت لهون على اول ارض، اول ارض، اول ارض. هي راح افرجيكم هون على اشياء. شوفوا هون المثلث، راح احط لكم عليه دائرة. شوفوا المثلث، شوفوا وفي كتابات بالصيني يا جماعة، والله العظيم يعني شي بفزع كل شيء. وليكوا الاهرام، ليكوا الاهرام يا جماعة، ليكوا ليكوا يا الله، ليكوا استغفر الله العظيم، ليكوا يا جماعة. وليكوا هاي هاي هذا العنز تاعهم، ابصر شو عبدهم هذا، راح احط لكم عليه دائرة. وهون في مثلث كمان، وينه؟ لحظة بفرجيكم عليه. okay راح احط لكم عليه دائرة. كله كله طلعوا طلعوا يا جماعة، ليكوا ليكوا العين يا جماعة، ليكوا العين، ليكوا العين، ليكوا العين، ليكوا المثلث يا جماعة. الله اكبر، الله يستر. وراح فرجيكم على شيء اليوتيوب كله ما حدا نزله، بتمنى يجيب views كتير هذا الفيديو. يعني اليوتيوب، ملوك اليوتيوب ما جابوا هذا الشيء، ملوك اليوتيوب. هجرت حبيبي الآن، احنا في زمن العيش. وهون يا جماعة راح فرجيكم على شيء يصدمكم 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 يصدمكم، لحظة عفوا، يصدمكم انه باليوتيوب كله ملوك Clash of Clans ما عرفوا الا انا، مستر ام بوينت اتش نيو وان. راح فرجيكم معنا شو شفت وشو الصدمة. شو ده يا عمي؟ وين بدي ارض فيها هاون قديم، هاون قديم، هاون قديم، هاون قديم، هاون قديم، هاون قديم، هاون قديم. وهي الارض يا جماعة انتوا دوروا على ارض فيها هاون قديم، انا عندي كل هاون مستوى max. شوفوا راح احط لكم الدائرة علامة الماسونية بالنص يا جماعة بالهاون، وما حدا باليوتيوب كله عرفوا. وفي كلمات بالمشعوذة وقصص، وهذا العنز تاعهم رح احط لكم كله عليه دائرة. وبس لهون كنت هالفيديو اصدقائي، ما تحرمونا من زر ال like، وانشروا هذا المقطع بكل مكان، فرجوا انه لعبة ماسونية، لعبة Clash of Clans ماسونية. السلام عليكم يا أصدقاء.